عاجبه راسك. يلا viens appuie sur le bouton. يلا هاك هاك. Pourquoi c'est pas Sultan? Et où voir maman? Il est où Sultan? يلا باي باي ريحانة. au revoir ريحانة. au revoir au revoir سلطان. صباح الخير وصباح النور وصباح الرزق والتفاؤل. كي صبحتوا الزينات؟ كلشي مزيان، كلشي بخير. فلوق جديد وروتين ومخلطه غنشارك معكم ان شاء الله الصباح ديالي. كي دايرين مع الصحه؟ هبطوا دابا ديروا لي جيم، الله يحفظكم ليا، ما تنساونيش، ومن واحد ابوني ومرحبا بكم في هذا الفلوق ان شاء الله اللي غنبداو لكم مع الصباح. راه كما كتشوفوا رانا نصيفط الدراري للمدرسه. راه اول حاجه في هذه الحياه هي نصيفط الدراري، وكما كتعرفوا كنفيق بكري، ولكن ما بقيتش نقدر ندير حتى حاجه، وليت كنشقى غير جالسه. والله ما نكذب عليكم، وليت ما شكيت عليكم بحال معاقه من ظهري ما حني واحد تمحينه ما كاينش بحالها. صافي راه خديت رونديفو غادي نمشي شعلانيت اليوم مع الطبيبه، نشوف اش غدير معايا مع دولي بران وداكشي اللي كيعطيوني كيكالمي وداكشي ما دار ليا والو. والله العظيم حتى فيا الفم والجسم ديالي الفوقاني خدام، خلاه مالك بقى فك فم، الفم اللي بقى فك، والجسم ديالي التحتاني صافي مشى، وليت نقرد الخضره جالسه، كلشي كنديرو جالس، ما بقيتش قديت. الله يعطوني شي حاجه ويفوتني الحال. ايوا صافي قلت نوض نكرد لي هاد الكوزينه، صراحه ما كيعرف حتى واحد من غير المراه الكوزينه. الرجاله واخا بحكاك ما يعرفوش، لا ما يعرفوش الركاني، واخا يغسل شويه المواعن، يعمر البلاكارات، يعمر ما عرف شنو هو، يخلط المقالي مع الجبابن مع الكيسان. بعد انا راجلي بحال هكا ما عرفتش نتوما، كاين اللي غتقول لي وراه مزيان يعاونك، لا خليه المواعن اصلا ما كنحملهمش انا، راه ما كرهتش كنا ناكلوا في المواعن واللحوم. فراسكم انا مني كنت صغيره والله العظيم ما عديش مع المواعن، ما كنحملش المواعن، ومني كبرت وليت كاريه مع البنات وليت كنخدم وبقيتش زعما مع دارنا ديما كندير معاهم النوبه، نقول لهم انا نطيب والسخره واي حاجه واخا تكون فيها تماره الصابون بالفراكه، وغير المواعن لا ما كنحملش المواعن. تقول لي اختي انت راكي خطر باش تخلي يديك بحال هكا يشعلوا. كنقول لا راه ما عديش مع المواعن، ما عديش معاهم، كيمرضوني وصافي. ما علينا احباباتي، هذا هو صباحي. تماره نصيفطوا الدراري ان شاء الله للمدرسه ونبداو نهارنا نتفائلوا، نسمعوا شويه القران، نسمعوا احاديث، سمعوا غير فيديوهات هذوك ديال التقويه ديال النفس، كيفاش تكون عندك شخصيه، كيفاش تعرفي تهضري، كيفاش ما تمرضكش الهضره ديال الناس. بحال بنادم كيبقى في الدار بوحدو، ما كاينش الوليدات ما عندهم ما يداه، لا ما يتصنت تتثقف شويه. بحال نتوما البنات اللي ما عندهاش اللغه، شحال من وحده كتقول لي ما عنديش اللغه عندي مشكل، اختي جالسه في دارك بحال هكا طلقي داكشي ديال اللغه وبقاي تعاودي من مورا. نقول لكم البنات راه الا كنتو كتسمعوا وما كتكروش هذوك الكلمات اللي كيتقالوا ما عمركم ما تعلموا اللغه. اي كلمه تقالت عاوديها انتيا كريها من مورا باش تعرفي تنطقيها. مع شحال من وحده كتعرف كتفهم اش كيقولوا لها الناس، ولكن كتبغي تخرج الهضره كتبقى تعكس ليها. عرفتي علاش؟ مع كتدخليها لعقلك الباطني ولكن ما كتخرجهاش فمك. لهذا اللي كنقول لكم البنات اللي بغات تتعلم اللغه خاصها خدمها مع وليداتك، خدمها معهم الفرماسيان، سيري للمكازا، خدمها مع الكوار في المدرسه، خدمها تكوني تلعبي ولدك اي حاجه، غير هضري. راه ما تحشميش، راه ما قلت لكم شحال من عام هذا راه ما يضحكوا عليك غير العرب، راه ما يضحك عليك نصراني، ما يضحك عليك بلغاري، ما يضحك عليك تركيا، ما حتى واحد، غير العرب اللي فيهم غادي يبداو يصحوا لك وداك الشيء ويقدروا يضحكوا عليك. اما الناس الاخرين ما كاين اللي يضحك عليك، بالعكس يعجبهم الحال حقاش انت كتحاولي تهضري تحاولي تخدمي. بنادم غير يحاول، البنات غير حاولي، بغيتي ديري شي حاجه ما تجلسيش في بلاصتك وتبكي عليها، حاولي ديريها، حاولي تبدلي منها. لا راجلي صعيب ما تعطينيش الفلوس نحاول معاه، انت باقا معاه دايره معاه وليدات عارفه راسك تكملي معاه، نحاول معاه، ما عندي ما يدار، ندير انا تحدي راسي ونحاول معاه. بغيت نخدم وما قدرتش نخدم، ما عنديش اللغه، نحاول ونمشي. راه قلت لك حتى حد ما غادي يقرب لك، حتى حد ما غيضحك عليك من غيرك انتيا، راه انتيا اللي غادي خاصك تضحكي على راسك لما وصلتيش. الناس راه عايشين حياتهم وحنا نبقاو نديوها فيهم، قال لي مشى لي لا حكم عليا لا ما عنديش اللغه لا يضحكوا عليا. وحاولي بداك الشيء اللي عندك رجليك خدامين لك، عندك كتافك بخير مع صحتك، بغيتي ديري شي حاجه ديريها والكمال على الله. ديما بداي غير بشويه وتفائلي خير غادي تلقايه، وما تسمعيش الناس الاخرين يبقاو يقولوا لك لا انا ما صدقتش ليا ولا ما درتش ليا. راه قلت لكم شحال من مره هذيك وجاك حل تابعه ما صدقتش ليا داك المشروع، كيفاش انت ما غاديش يصدق لك وانت باقا ما جربتيش وما عرفتيش؟ ما
تبعوش الناس داكشي اللي كيديروا، تبعوا داكشي اللي بغيتو غتوصلوا ليه ان شاء الله، وغير بشويه بشويه. دائما هناك امل، الامل هو اللي مخلينا حنا نعيشوا. فهمتوا؟ ما علينا، انا نبدا معاكم ما نطولش عليكم. نبدا معاكم هاد النظافه. شوفوا لي الطابله مع كنقرد عليها الخضره، طحن عليها الليمون، دير عليها العصير. عرفتي كتوسخ، ما نكذبش عليكم، حقاش هذوك المربعات اللي فيها تيلصقوا فيهم الوسخ، ولكن راه معاوناني ما نكذبش عليكم. شفتوا عقلتوا عليها الطابله، راه كانت اللور اللي هي حدا الموبل، ولكن انا قلبت كلشي. منين جات عندي طفلتي ديك المره قالت لي اجي نقلب لك، قلت لها اختي قلبي لي، الله يرحم والديك، جزاك الله خيرا، قلبي لي يا اختي عاونيني. والله ما نكذبش عليكم، مع قلت لكم الظهر محني، ولكن دابا يا من حدي وانا كنتقل، واخا كما شفتوا كرشي كعبه ثقيله، ولكن راه محني الظهر. يا ربي عطوني شي حاجه تفكني، الصمطه ما دارت ليا حتى وزه. انتم غنمسح الثلاجه شويه وغنحاول هذوك دانونات ولا شي فرماج ولا اي حاجه محلوله ولا ما غاديش ناكلوها. هذه اللوحه وعاد البيض كنت حاطاه حتى هو برا، سبحان الله خسر، نسيته لتحت. جيت نجربو لقيت البيض خرج، قلت المالك خسر، قلت المالك كنا ولا لينا فلالس، قال لي قاعد شاد زهر. والله العظيم. وصافي البنات، هذه هي تمارتي لهذا النهار. اليوم ما شاء الله غير نهار ديال الكوزينه، الدار من اللي هي مجموعه، جمعت الزرابيل المساند، جمعت كلشي باش نبدا ان شاء الله الصباغه. من حد باقي فيا ما يدار النوض، قلت نبدا نقاد في داري، باغا نصبغ بيت النعاس ديالي وباغا نصبغ البيت النعاس ديال البيبي. وما عرفت خلا مالكه، قلتي غنصبغ هنا ونطير شويه للصالون. واحد الحيط ديال الصالون كنت صبغته معكم شحال هادي، كيبان لي تا هو غنبدل ليه اللون، مع غادي نبدل ان شاء الله لا كولور ديال الكراسه ولا كولور ديال الفوتويات. راه ديجا انايا شريتهم، ولكن باقي ما شريتش ديال الكراسه، باقي ما وصلونيش. بغيت باش نشارك معكم كلشي داكشي ديال الصالون، فهمتي؟ نبدل الريدوات وداكشي اللي غنبدل كلشي نوريكم. قلت زعما بيت النعاس ديال البيبي نبدل عاوتاني الصالون نوري لكم، ولا بغيتوني اللي شريتها نوريها لكم ونوريها لكم. مع دابا كنشري اكثريه غير اونلاين، هادشي ديال لي هوس ديال لي شاز ولي هوس ديال لي كانابي وداكشي صراحه كنشريهم غير اونلاين. يلا وصلوني لي هوس ديال الكنابي، كنتسنى ديال الكراسه ونتسنى شي لعيبات وعاد نبداو. ما علينا ما نطولش عليكم. ها هو جمالك. عندي دابا يا الرونديفو مع الوحده، غنمشيو ان شاء الله الرونديفو وغنشارك معكم داكشي كله اللي غيدوز. شوفوا الدوسي كنتصوروا معاه، زعما راه حنا ما نسيناش. عرفتي هاد الدوسي ملي كتنساه ناري كتبغي تبكي، كيبغيو يرجعوك حتى للدار. وتحيه للمغرب، الدوسي ديالو معدك كتمشي كتجبد لك الطبيب هذاك الدوسي على قد الحال وصافي. معنا ديجا والده في المغرب، اما انايا في فرنسا دوسي ولد دوسي ولد دوسي. انا ما كرهتش نبقى في الدار تيعيطوا يقولوا لي اجي تولدي، وحق الله العظيم بلا ما يعبروا لي لا طونسيون لا والو، نديرها على ربي تيعيطوا لي يقولوا لي اجي تولدي. عقلتوا على القميجه، ها هي خدمات لي راه واخا واسعه من التحت، والله الا فنيونه ما عزيز عليا بحال كيبقى واسع ما يبانش. داخلين نقلبوا على المخباسه، عاد نمشيو على الطبيب. شي دجاجه، لا شي دجاجه لا ما لقينا المخباسه. ها هي لقيناها، ها هو هادي هذا التيمو موجود، هادوك جوج صح للمعلومه البنات اللي كتسولوني، هذا كاين في كارفور ديال لوغمون داخل، كتدخلوا حتى لداخل عاد كتلقاو. شحال من مره كتسولوني على شي حاجه في الكومونتيرات كنقول لكم في الفيديو، انا راه كنحاول نشرح لكم كلشي في الفيديو، لهذا عدوا تكملوه باش تفهموا. الله يحفظكم ليا. بسم الله. لا كان فيها اللوز ولا غير ريحه اللوز ولا غير اللوبيا لما حنا في ختانه الله يحرقني، عيانه كواليتو عيانه بحال الفريت دايرين بطاطا ولا ما عرفت شنو، ماشي كعب غزال. قول لينا ها بوت هذه زوينه، هذه زوينه، خليها زوينه. كعب الغزال مغرب سميتو كعب البطاطا اللي كلينا دابا، ماشي كعب الغزال. ندمت مشيت خديت الرونديفو كاك وشحال وانا مسخسخه، في الاخر قالت لي شوفي ما عندي ما نعطيك، سيري خدي رونديفو عند السيوباط
هو اللي غيفك لك هاد الظهر وديري شويه سبور. قلت لها انا راه كنت اتليت، قالت لي جوج سير شوف الدوسي ديالك ديري شويه لونطريما. وبصح انا تشكرف دابا رجع البنات نجبد شويه ظهري حقاش انا كنت متبع عليها لونطريما. كهادشي اللي كندير المالك مع تا هو ديما كيتشكرف. لو بغيتو نشارك معكم الالام الدار ان شاء الله، حركات اللي زوينين للناس اللي كيضرهم دارهم لا حاملين ولا اللي ما حاملينش. وصافي ورجعت للدار، ضرني الجوع. لقيت واحد الصدر ديال الدجاج درتو هو واحد الفلفله مشويه وواحد البصله مشرملين، وقلت اش ندير ليا واحد الكيش فيت في شويه الملحه شويه البزار شويه كويمينه وصافي البنات. ونزيد معاهم هذيك لاصوص ديالهم، غادي يطلع داكشي واعر. قال لي مالك ما لقيتي ما ديري، قال لي غتعطل. قلت ليه والله ما غادي تعطل، راه فيت في حقاش بالزربه هذاك الكيش كيطيب صراحه. والدراري نتوما راك عارفين في المدرسه، وانا ظهري ما نكذبش عليكم بحال وليت معاقه، ما نقدرش نوض، بحال الضو كيضربني في السنسول ديالي، السياتيك قتلني. ومع ذلك قالت لي الطبيبه راه انت راه ما غليظه، زعما كنتي غليظه وتشوفي الركابي مزيان. ولكن غنرجع ان شاء الله السبور والحركات حتى انا تشكرفت وليت جالسه، مابقاش لا كنتريني لا حتى حاجه. وصافي البنات هذه الصوص راه ديجا شاركتها معكم فيها كريم ليجير ولا دانون مسوس، وزيدوا عليها فرماج جوج بيضات، زيدوا عليها فرماج مثلث اللي كان عندكم حتى هي، شويه البزار شويه الملحه. وصافي غادي نزيدوا عليها حنايا هذيك البصيله والصدير ديال الدجاج. صدر ديال الدجاج راه صغيره، قلت لكم ديك النهار دوك الدجاجات اللي خديت راه ما كبارينش، كنحيد لهم الصدر ديال الدجاج مع ما عنديش معاه، كيجي غير في الكيش ولا مع الشامبينيون الروز كيعاونك. صافي خليته يبرد شويه وخليتهم كاملين بحال هكا. وما تنساوش نص باكيه ديال الخميره، مع الباكيه ديال الخميره ديال هنا ديال فرنسا كبيره، ديروا غير النص ديالها وطلع ان شاء الله واعره. كبوها في هذاك المول اللي ديجا انايا شاريه هذيك العجينه ما طيبتهاش البنات، واخدها غير من اوشون وديجا تقبتها. كبيت فوق منها هذا الشيء، جمالك دار اللمسه الاخيره الفرماج بالفوق اللي كنت ناسياه. صافي ها هي شوفوا لي شحال جات زوينه ومحمره وفنيونه وكتشهي. واخا احسن وحده كفته، شين انا نقول لكم كولوا الكفته احسن من هذه ديال الصدر ديال الدجاج. الحمد لله احسن من والو. بعد داكشي اللي عندي في الثلاجه قضيت به وصافي، وطيبت انا وياه غدا وناكلوا ان شاء الله انا وياه ونجلسوا حتى يجي الوقت ديال وليداتي. قولوا لي مثلا الفيديو اللي بغيتو المره الجايه واش نهضر لكم على اليوتيوب كيفاش تطلعوا القناه ديالكم وداكشي، ولا نهضر لكم على سبور. نتوما اختاروا، راه اللي كيتفرج في الاخر ديال الفيديو راه ديما هو كيقول لي شنو هو كاين. اختاروا لك كنتو ديروا قنوات وتربحوا منهم، ولا شي حاجه بغيتوني نقول لكم كيفاش ديروا مثلا، ولا كيفاش جمعت السوايع انا، ولا كيفاش خدام معكم التجربه وصافي داكشي حقيقه. شحال شديت ديال الفلوس، كيفاش كنخدموا، كيفاش بديت، كيفاش بديت نطلع القناه، داكشي على حسب التجربه ديالي انا وداكشي اللي عشتو انا. اللي بغى هادشي يقول لي ان شاء الله في الكومونتيرات، وان شاء الله انا غادي ندير لكم فيديو واعر. غير خليو لي الكومونتيرات ديالكم ضروري. ديك النهار غننسى شي حاجه، انا نسيت القهوه، جمعت كلشي ولكن راه صافي سديتهم واحد السده اللي ما غاديش يبقاو يتحلوا ليا، وما عرفتش كي غادي ندير. شو ها القهوه جبت 2 كيلو. مع في المغرب كيطحنوا القهوه وهما كيديروا فيها لي زيبيس ديالهم وداكشي كامل ديالهم. ايوا ما عرفتش كي غادي ندير ليها، هي غادي نخليها. انا راه قلت لكم غنسى شي حاجه، راه ديجا زدت شي حاجه في السيكان وزدت واحد السبر ديال الاشراق وشحال من حاجه، ولكن دابا ما عرفتش كي غادي نديرو. البنات اللي سولوني على هاد الساشي ديال لوطيل، قلت لكم فاش كنت خدامه في لوطيل لا في المغرب لا هنا في فرنسا، ملي كيبغيو يجدوا كيبغيو يصلحوا يحيدوا داكشي القديم ويجيبوا داكشي جديد، كيعطيونا داك الليهوس، كيعطيو الفوطات، كيعطيو هادو. انا صراحه هادو اللي خديت منهم هادو قالوا لنا عزلوا كل واحد شنو هو عزل. انا اللي عزلت هادو، عرفتوا علاش؟ باش نديميناجي بحال مثلا كنت باغا نتحول ولا شي حاجه كنجمع فيهم هذاك الشيء الحوايج ديالي وداك الشيء. ولكن راه صحاح راه ما كيتقطعوا ما والو، راه اللانج كيكون سارد، هذوك الفوطات ونسان هذاك الشيء كيكون سارد، ولكن كتحطوهم هنايا زعما واخا تجري واخا كلشي ما كيتقطعش. نصيفطو حتى للبلاد لا بغاو يصيفطوا فيه شي حاجه يصيفطوا، واصلا لا بغاو ما عندوش حتى 20 غرام فيه زعما ما تقارين ما والو. ما علينا، هما هادو في اللوطيل جبتهم. حتى في المغرب في دارنا ملي غيصيفطوا لي غادي نوريكم، تبان لكم ماركه واحده اخرى. صافي وهادو البنات غادي نتسنى مالك نشوف لا بغا يدير شي اختراع ويلصقهم ليا 2 كيلو. وغادي نرد عليكم البنات اللي سولوني كاملين على سميتو، على بشحال غادي تخلصي وشحال غادي يجيك هادشي كامل. ها نتوما شوفوا، ها هو ان شاء الله غيجي مون ترونسبور، غنصور لكم كلشي وغنصور لكم حتى شحال خلصت، غنقول لكم الثمن بالتدقيق. انا راه قلت لكم داكشي اللي كيكون مكتوب في العنوان هو اللي غنقول لكم ان شاء الله. ها هما كاينين هاد الجوجات وكاين هاد الصاك،
غنقول لكم شحال غادي يقول ليا وبشحال غادي نخلص، ومني غادي يجي غادي نعطيكم كاع التفاصيل ديالو كاملين. ما نطولش عليكم، تهلاو في راسكم، خليو ليا جيم، ما تنساوش تحطوا لي الفيديوهات اللي بغيتو نحط لكم ان شاء الله، والله يسر.